السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مهندسينا الأعزاء في مصر وفي الوطن العربي. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد من كورس HMI دلتا للمبتدئين. في الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم عن طريقة عمل داونلود وأبلود على شاشة دلتا على HMI دلتا DOB 107 DV. ازاي اعمل داونلود عن طريق من اللابتوب عن طريق كابل البرينتر، وازاي اعمل ابلود. هنجرب الخطوات دي ان شاء الله مع بعض. احنا اول ما بنجيب الشاشه بيكون عليها البرنامج ده الديفولت اللي هو الديمو بتاع الشاشه. ضغطت هنا مثلا سيستم منيو بيدخلك على السيستم على طول مباشر، فانا هقول له رجوع. وهي الشاشه اول ما بتيجي بيكون عليها البرنامج ده. وعشان ابرمجها انا بوصل زي ما اتفقنا في الفيديوهات اللي قبل كده، بحط هنا كابل البرينتر بوصله هنا على طول. كابل البرينتر اللي هو المربع، اللي هو زي الكابل ده باين كده. الكابل ده اول ما بوصله هنا بيقرا معايا اوتوماتيك على اللابتوب ان هو في حاجه، ان هو قري معايا. تمام. بعد كده بدخل بقى على البرنامج بتاع الدي سكرين. اقدر اعمل من هنا، هقول له مثلا نيو بروجكت. بالنسبه لي القائمه اللي فوق دي زي ما احنا اتفقنا هنا. لو انا عايز اعمل، باجي اعمل هنا ابديت مانجر ده للدي سكرين، ان انا ممكن اختار. انا دلوقتي شغال في ال 107 الدي او بي 100 في الدي او بي 300. لو انا عملت كده داونلود ونزلتها هتنزل معايا البيانات بتاعه الدي او بي 300. بس انا شغال دلوقتي في الدي او بي 100، فبقول له هنا نيو بروجكت. وممكن لو انا عندي برنامج على الشاشه دلوقتي اعمل له ريست اتش ام اي، ممكن اعمل ابديت للفيرم وير من هنا. كل الخطوات دي احنا اتكلمنا عليها قبل كده، يا ريت اللي ما شافش الفيديو يرجع يشوفه. تمام. بقول له دلوقتي نيو بروجكت، انا عندي شاشه جديده 107 دي في. تمام. بقول له اعملها لي، وبدخل هنا مثلا الباسورد بيكون باسورد مثلا من 1 ل8. بقول له نيكست. بعدين بختار الكوم، سواء كوم 1 أو 2 أو الإيثرنت، مش دلوقتي مش ديت مشكلتنا. وبعدين الباسورد بيكون ديفولت من 1 ل8. تمام. بعدين بقول له فينش. كده اوتوماتيك هو بدأ لي أول صفحة في ال HMI. ممكن ننزل كده زرار جديد ولمبة جديدة. طبعا احنا هنتكلم عن الكلام ده بالتفصيل ان شاء الله، والتفصيل الممل في الخط في الفيديوهات الجايه. ازاي تعمل ايه اللي انا بضيفه ده، وبضيفه ازاي وبيعمل ايه، هنتكلم عليه ان شاء الله واحده واحده في الفيديوهات الجايه. نقول له هنا ستريتش اول، ودي بتيجي بواحد. هنا برضو نقول له ستريتش اول، خليها بواحد. باجي هنا على ستايل زي ما اتفقنا بنقول له انفيزبل. تمام. بعدين هنا بقول له ان الادرس بتاعها وليكن اسمه M0. انتر. جاي من لينك واحد، فهو طبعا مش هيشوف لينك واحد، مفيش مشكلة. ممكن اقول له من الميموري الداخلي الانترنال بارامتر، هنتكلم طبعا عليها. انترنال ميموري، انا اسف، انترنال ميموري رقم 0 انتر. وبعدين اقول له اوكي. ده كده بالنسبة لي اللمبة. بالنسبة لي الزرار ممكن اقول له برضه بكتشر، واختار لي من هنا وليكن ده لما يكون اوف وده لما يكون اون. وبعدين هقول له في حالة ده 0 ستريتش اول، ستريتش اول. باجي هنا على ستايل اقول له invisible. وباجي هنا اقول له برضه internal memory 0.0 انتر. اوكي. كده بقى عندي لمبة وزرار، اقدر اجي اعمل كده واقول له خليهم هما الاتنين زي بعض، وخليهم هما الاتنين تمام من نفس التنسيق. باجي هنا على قائمة بروجكت، طبعا زي ما احنا اتفقنا باجي هنا من جنرال وبختار environment، وبتأكد ان انا الداونلود عندي عن طريق اليو اس بي مش الايثرنت. تمام. دي خطوة مهمة لازم نكون واخدين بالنا منها، وبقول له اوكي. بعد ما اختار كده باجي على قائمة بروجكت واقول له داونلود اول داتا.
اول ما بقول له داونلود اول داتا اول مره بيجيب لي ايرور ان هو في مشكله مع الكوميونيكيشن دي اول مره بس بصراحه مش عارف السبب، يعني حاولت ادور عليه بس مش عارف السبب. تمام، بقول له اوكي. تاني مره ان شاء الله بينزل على طول، عشان لو الايرور ده حصل مع حد ما يفتكرش ان في مشكله. تمام كده بدأ ينزل والفونت نزل، ولو طلب منك ابديت للفيرم وير او كده الشاشه قديمه مثلا او مختلفه عن الفيرجن بتاع السوفت وير، مفيش مشكله، اقول له اوكي. كده البرنامج نزل معايا بمنتهى السهوله. اول ما بضغط كده بيدي معايا رن. تمام. طبعا ما تشغلش بالك بالحاجات اللي انا عملتها على الشاشه هنا اللي هو ده او ده. انا دلوقتي بجرب، وان شاء الله الفيديوهات الجايه بالترتيب. الكورس هيبقى قوي جدا ان شاء الله، من مستوى المبتدئين لمستوى المحترفين. تمام. كده انا عملت داونلود باختصار للبرنامج بتاعي. طب عايز اعمل له ابلود، باجي هنا على دي كده مثلا اقول له هعمل نيو بروجكت، ما تحفظش حاجه بقى. وباجي هنا اقول له انا كده اكني لسه فاتح البرنامج لسه من جديد. طب عايز اسحب البرنامج، بقول له ابلود اول داتا. بيقول لي الباسورد اللي عندك ايه. الديفولت بيكون من 1 ل8. لو شفناها كده من 1 ل8، بقول له اوكي. بيبدأ واحدة واحدة ابديت سكرين داتا، يسحب الداتا ويقول لي عايز تخزنها فين. هقول له هنا واقول له سميها لي تيست. بعدين اقول له سيف. اول ما بسحب بيسحب الشاشة بتاعتنا وعادي مفيش مشكلة. كده طريقة الابلود والداونلود بدون اي مشاكل. تمام. طب خلينا نجرب حاجة تانية كده. لو انا مثلا عندي هنا قلت له نيو بروجكت، كنسلت ده. طب انا دلوقتي هنا عندي برنامج على الشاشة وانا مش عارف اسحبه ولا عارف اتصرف فيه، وعايز ارست الشاشة. باجي هنا بقول له ريست اتش ام اي. اول ما بعمل دي كده بيقول لي عايز ترجعها للفاكتوري سيتنج، اقول له يس. بعدين انتظر ثواني، بيقول لي ان هي خلاص سكسسفول ريستور. اوكي. كده رجع لي الشاشة تمام زي ما كانت. كده انا عملت اول خطوة داونلود، تاني خطوة عملت ابلود، تالت خطوة عملت داون ريستور للشاشة. خلينا نجرب نعمل داونلود للبرنامج بتاعنا ده. ده برنامج كنت انا عامله لمنشار جسر بتاع رخام. خلينا نعمل داونلود، نجرب نعمل داونلود نشوف ايه اللي هيحصل. اول ما باجي هنا على قائمة بروجكت زي ما اتفقنا نقول له داونلود اول داتا. اول مرة بيجيب ده الايرور انكوركت موديل نيم. انا كنت عامل البرنامج ده على شاشة 107 بي في 107 بي في. الشاشة اللي عندنا دلوقتي 107 دي في، فالموديل مختلف. بقول له اوكي. باجي هنا على قائمة تولز وبعدين بختار من هنا تشينج موديل. اول ما بختار تشينج موديل دي بيجيب لي القائمة دي، وانا بقدر اشوف انا الشاشة اللي انا عامل عليها البرنامج. انا عامل البرنامج ده لشاشة 107 بي في. راحت فين هي دي؟ انا عامل البرنامج على شاشة زي دي. طب انا الشاشة اللي عندي اسمها 107 دي في مختلفة. اضغط بس كده وبعدين اقول له اوكي. كده انا غيرت الموديل بتاع الشاشة جوه البرنامج. برجع تاني على قائمة بروجكت وبقول له داونلود اول داتا. اول ما بعمل داونلود اول داتا يبدأ يبحث عن الشاشة بتاعتي. انا كنت لسه عاملها من شوية فمش هيجيب لي الايرور. خلاص. بسرعة جدا وبسهولة نزل لي البرنامج بتاعي على الشاشة. طبعا الايرور اللي جاي لي ده معناه ان مفيش كوميونيكيشن مع البي ال سي. يعني هو بيدور على ادرس اللي هو بيدور على ادرس البي ال سي اللي هو نمبر 1، بيدور عليه في ايرور. الايرور ده معناه ان الكابل بتاع الكوميونيكيشن مش موجود. لو ضغطت على دي كده بيقول لي هنا كوميونيكيشن ايرور 3، كنترولر از نوت ريسبوندنج. معناه ان البي ال سي مش موجود، فهو مش شايف عشان لو الايرور ده ظهر معاك او في اي وقت. كده انا عندي برنامج انا عملت له داونلود وعملت له ابلود وعملت له ريستور. اتمنى ان شاء الله ان الفيديو يكون سهل وبسيط وعجبكم، وباذن الله اشوفكم في فيديو تاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.